all my shit dope. السلام عليكم الاخوان، معكم موتو ستوري نوفيل فيديو. اليوم غادي نحاولوا نشوفوا لي بوان فور اي لي بوان فيبل ديال الموتور فينيكس. جيسبر يكون صوتي تسمع حيت بدلت الكاسك، بدلت لومبلاسمون ديال الميكرو، باقي تنسجل الابار على لا كاميرا. دونك اونغل دو فيو جديد، كاميرا جديده، مي الصوت باقي تنسجل غير بالايفون. دونك جيسبر تكونوا تسمعوني. احيد بقال هذا ليسونس غادي يسيلي ليا باينه، ولا عرفتي غادي نقلبوها بوان فيبل. عرفتي علاش؟ هاد الموتور بما كاع ما فيه لا جوج ديال ليسونس، تتولي خاصك تبقى غادي وتتحسب ليسونس بالكيلومتراج. غادي نكونوا بدينا هكا لي بوان ديال البوان فيبل هما الاولين. اكبر بوان فيبل في هذا الموتور وهو هانتوما كيف حضيتو ليها اون ديريكت. سالا ليا ليسونس وسط الطريق، خاصني نطلع هاد الساروت هذا اللي هنايا، خاصني نطلعو ونبقى مخاري مع باباه هاد الموتور باش يدوز ليسونس، باش عادي ديماري وصا مي اون دونجي لا سيركولاسيون. والله ما كنتش معول ليها. تمرضين دابا عاد ديمار حبس. تكون غادي ما عارفش راسك حتى تيوقف بك الموتور، خاصك تدور الساروت وتمشي دير ليسونس. لا حول ولا قوة الا بالله. دونك كيف قلنا اكبر بوان فيبل ديال هذا الموتور وهو لا جوج ديال ليسونس. تبقى غادي في يد الله انت تيسكت بك الموتور كيف طرا دابا على عينيكم نتوما شاهدين. دونك ما فيهش لا جوج، امبوسيبل تركبها. مشيت حاولت نسول، حاولت نلقى دي سوليسيون دالتيرناتيف، والو. الموتور ما فيهش لا جوج، ادبر مخك يسالي لك ليسونس غادي تقلب الساروت. الخايبه هي الا كنتي جات تنسى الساروت طالع في الفوق، سيتادير ما دايرش ليه لا ريزيرف، تيسالي لك تيوكح، يعني ما كاين والو ناضا. شدك البان ديسونس في الخلا، تما ضربك الخلا بقيتي تما. البوان فيبل الثاني وهو هاد لاجوج هادي ديال الكونتور، في هذيك لي بوان ديال الفيتاس، تروازيام دوزيام ماشان بوان مور، تيخرجوا فيهم دي ديفو بزاف، يعني قليل باش تيكونوا خدامين. دابا انا راه رشقات ليها وخدامه معايا ودايره معايا الرجوله وتطلع ليا الفيتاس. ما واحد الوقيته مره تخدم مره ما تخدمش هي وكانتها. هذا من لي ديفو دو كونسيبسيون ديال الموتور اولا ديال البياس ديال الموتور، فيهم هاد الديفو ديال لا جوج ديال الفيتاس، وبالاخص لا جوج ليغوي لا جوج ديال الفيتاس، ليغوي ديال الفيتاس ما المارش بيان. دي فوا il déconne. تنكون غادي انايا ب 80 85 90 تعطيني غادي ب 75، اوغ كو تندوبل الطوموبيل غادا ب 90 ولا ب 85، نقص فخرات واحد شويه. دي فوا تندوبل الطوموبيل غادا ب 90، ولا تبقى عاطي ليا لا جوج غادي ب 80 تبلوكا جونغ ما غاداش تمشي كتر. انت في عقلك غادي يسحب ليك باللي ما تمشيش كتر. بريف، هذا الديفو الثاني وهو هاد البقاله هادي اللي هنايا، هادي ديال الفيتاس ما تتماركيش لك ديما. الديفو الثالث وكبير حتى هو وبزاف وهو البياس. راهي لا مشات لك شي حاجه في الموطور، داكشي الله يقدر والله يحفظ شي اكسيدون وتتقلب على البياس د الموتور، والله لا لقيتيه ما كاينش في السوق كاع، ما كاين. وبزاف باش تلقى شي حاجه اللي تمشي لك مع الموتور تجي قد السوق غادي متشكيله 3 بوان فيبل بلوتو الرابع وهو لي ريتروفيزور. لي ريتروفيزور دوريجين والله ما تتقشع داكشي اللي موراك، تيلمون تيتزعزعو، تيلمون الموتور تيفيبري، امبوسيبل تشوف شي حد اللي موراك الا ديباسيتي لا فيتاس ديال 55 كيلومتر على.
باش يبقى يبان لك حتى شي واحد. دوكو جي انفيستي في دي ريتروفيزور ديال الفيسبا، شريتهم ب 250. انت وزهرك فين غادي تقدر تلقاهم. بوان فيبل الاخر وهو الضو ديال الكود. الضو ديال الكود انو سيتان جامي، ديما شاعل نهار ولا لا ما عندوش الساروت ديالو باش تطفي الكود، ما كاينش، خاصك تمشي تركبو ليه، ولا ركبتي ليه الكود افا ديك الساروت ديال الكود تتمشي لك لا غارونتي اباغ الا بغاو يتعاملوا معاك هما في الشركه ويركبوا لك هما. والله اعلم واش كاين اللي تيطلعها وكاين اللي ما تيطلعهاش، على حساب سا ديبون. بالنسبه لي ديفو هذا ما كان. نشوفو دابا لي بوين فور. دار يجيب لي الله كاع ما رحمت الموتور في لي ديفو، خيبتو لواحد الدرجه ما تتصورش. ولكن نعطيكم الواقع ديال الموتور. وشحال من واحد تيسول خايف ولا ما زعمش يشري الموتور، دونك هذا هما لي ديفو الوحيدين اللي فيه. دونك قبل ما ندوزو لي بوين فور غادي نشوف واحد لو بوين، ما هو بوين فور ما هو بوين فابل، ما عنديش فين نبلاصيه، وهو لا بويسونس ديال الموتور. السيلندر ديال الموتور دوريجين سيتادير 49 سي سي. الموتور ماشي يجري والو، تري لون في الديبار، تري لون في لا ريبريز دو فيتيس. الا بغيتي تدوبل ولا بغيتي دير شحال من حاجه ثقيل الموتور بزاف. باغ كونطخ ملي تدير ليه موديفيكاسيون 110 تيولي الموتور رجوله، تيولي خدام معاك مزيان، الفيتيس تقاد، السويت تقاد، ما عندي ما نقول، تيولي الموتور زوين. دونك بوين فابل الا ما بدلتيش ليه السيلندر، تيولي بوين فور الا بدلتي ليه السيلندر. باش نقول السيلندر هو مجرى الكيلاس بلا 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 بلا، الكاربيراتور الحماق، ما عليناش. دونك دابا ندوزو لي بوين فور ديال الموتور. واهم بوين فور كاين في هذا الموتور وهو الديزاين ديالو. لو ديزاين ديال الموتور الي كلاسيك، شنقول لك، ماشي كاستوم مي كلاسيك، سيتادير عاطل العين، عنده الهمه تدوسي تيبقى يحنزز فيك بنادم، تيعجبو الموتور عاطل العين زوين. بيرسونيلمون انا تيسطيني الموتور في الشكل ديالو، الديزاين ديالو عاطل العين واعر. بوين فور الثاني وهو الكونسوماسيون. خوتنا الرحاله، الموتور ما تيكونسومي والو، سيتادير الا ما بدلتيش ليه السيلندر تيكونسومي 1%، 2%، وصل مدينه 1% الطريق الطويله. بدلتي ليه السيلندر نورمالمون سي نورمال عادي، تطلع لا كونسوماسيون ما تيبقى ما تيكونسومي والو، 3.5% 4 وصل المدينه. و الا بدلتي ليه السيلندر سي نورمال تيولي كونسومي بلوس، سيتادير واحد 3.5 4% وصل مدينه، و 3% 2.5 في الطريق الطويله، وهادشي على حساب الصوغه ديالك. بوين فور الثاني وهو الجلسه، سيتادير واخا تكون طايس غورة رجليك تيكونوا واصلين. انا فيا 180 متر تقريبا، ركابي متنين، حاكم الموتور مزيان، الجلسه جالس مزيان، يدي قابطين في الكيدون مزيان، ظهري واقف ما مايلش ما عاليش بزاف، ما تنزلقش من السرج، سيتادير الجلسه جالس مرتاح، رجلي مزيرين هنايا محكومين مزيان، حاكم الموتور ديالي حاكمو تيتحكم، عكس لي سكوتر رجليك في الخوا دغيا تيشطح. ما انا جاني كوم بوين فور سي الجلسه، الظهر واقف ما يضركش، واخا تضرب المسافات ما تيضركش ظهرك، ابار الميزكاكا ديالك بلي فيبراسيون. وهادي غادي نصيفطها عاوتاني لي بوين فيبل، وهو لي فيبراسيون الموتور وتيفيبري بلا قياس. البنات اللي باغيين ياخذوا الموتور توعاو مع فوزون غاز entre parenthèses. C'est efficace pour les filles chaudes. Le point fort suivant وهو le type ديال الموتور. C'est un moteur à 4 temps, c'est-à-dire الزيت à part
ليسونس ابار، ما تديرش الزيت مخلط مع ليسونس. سي با ان دو طون، سي ان كابطون و refroidissement à air. وفي كو سيلندر خارج على برا ديما ضارب فيه الريح، لا هو لا الكولاس لا الماكينه. تيمكن لك دير به الطرقان اللي بغيتي. بوغ لي بيرسون تيقول لي واش نقدر ندير به لا نافيت الخدمه الدار ماشا، عندي 20 30 كيلومتر باغ تراجيس. الناس اللي تيضربوا 50 كيلومتر في النهار اشريوه عينيكم مغمضه، ما تيسخنش، ما غاديش يقول لكم اي، ما يقول لكم والو. غير هو خاصك تبقى دير ليه الفيدونج كل 2000 كيلومتر باش تبقى الماكينه نقيقيه وزويونه. كاين بوان فوق واحد اخر، وهو الرويضه ديالو القدام، انا نوريها لكم خارجه بزاف، افا خارجه القدام، سيتادير ملي تدور ان كود كيدون ما تجيش مقلوب، ماشي بحال المطر الصغار الكيدون تتحس به، افا الرويضه تتحس بها تحتك دغيا تزلق دغيا دير نو. واخا دي فوا تتقبط الفران اليمين وتيشد بك دغيا ما تطيحش دغيا، ما تدورش الرويضه دغيا. دونك هادو هما بالنسبه لي بوين فور و لي بوين فابل ديال الموتور فينيكس كلاسيك 50. نتمنى تكون عجبتكم الفيديو الخوت، ما تبغلوش بالبارطاج، راكم دو بلوز اون بلوس يعجبكم الكونتوني ديال لاشين ديالي. تنشكركم فريمون بزاف بزاف بزاف. حاجه ما تقولوا فيا غير الخير وعاجبكم الكونتوني، وفريمون فرحان بزاف ملي تتصيفطوا لي لي ميساج ديالكم دونكوراجمون. تنزيد في الحماس، تنقول خصني نعطي كونتوني جديد.